شباب. من هم ذولا؟ ذولا كلهم ما جاي اعرفهم. استيرن الدنيا وين راح؟ تراك اجانب، ذولا شخصيات. هذولا كلهم اللي بالصور. ايش في مايكل جاكسون؟ ما كلهم اللي بالصور اشوفهم مثل الحشرة بعيني، اشوفهم مثل الحشرة. ابو خليل الخالد. الملك. الغيمه الثقيلة، الغيمه. الله يختارهم خيي. شباب، احسن عطر، احسن عطر على هاي الارض، العطر مال عمار كيو. ويلي. يلا. يابا. يلا يلا يلا. احسن عطر يا شباب. دي كافي، مللتني دي كافي. مدلل مدلل. كافي ومللتني. صار سحب على العطور ابو خليل بس. صار تليفون. أبو خليل. هاي شنو مربى اللحية ابو ها خليل؟ ملك. زعلان عليك. اي والله. لا، زعلان عليك. زعلان يا زعل لما ترد للصدق. الله. الله. زعلان، شنو الزعل لما ترد للصدق؟ الله. اثنيننا نطير سوا بالهوى، نقلب قلب قلب. نسلك وأنت قاعد سلك. متربع بنص لا. القلب. اي، بالهوى نطير زعلان سوا. يا زعل لما نسلك ترد سلك. للصدق. اي. سلك. واثنيننا مثل الطيور بالهوى نقلب قلب. لا، نسلك سلك، اثنيننا بالهوى مثل الطيور نسلك سلك. الله. قعدت وزعلان الصبح يا قلت زعل لك لما تريد ترد قمر للصدق. عرب، قلت لي لا، اريد بيضة سلك. الله الله، ها شنو؟ وشلون بيضة مدورة تلوق لها الحلق. خلاص. رحمة على والديك يا اصيل. مو انت دافع، انت لو دافع. رحمة على والديك يا اصيل. اي، وشلون ترقد والله. بيضة؟ ترقد. حلو، وشلون بيضة ومتبتب إيه. تلوق لها الحلق. تلوق لها الحلق مكان خلي. ليش ما جيت لل event؟ شفت صورتي اليوم بالادارة مال التيك توك، هيك قلبه قام يرجف. ويلي. نزلها ابو خليل من ضمن المشاهير. ابو شاهين. هاي طلعت انا صدق بالادارة موجود. بس بالي بالي بس بالي كلها. ابو شاهين كله هيجي، كله رمان وتفاحي. هيك كلها هيك. بس قل لي صورتي هسه اليوم بالادارة غير يسالون هذا تطلع، الشخص تطلع، إيش ترى وقت هيك تجي. يجي لو لا. كل شوية تجي صورتك. كل ساعة تطلع وتفوت هيجي. اي والله حجي العظيم. شنو كلها هيك. لا لا. كله قلب الحب. كلها قلب. لا، قلب الحب، إي بالضبط، قلب الحب. هسه ابو خليل انت خلاص استقريت بدبي، كملت البيت؟ لا وين، انا عقب باكر راجع بعد 3 ايام. يعني قصدي كمل البيت لو بعد؟ بعدك انت قلت لي يمكن مرة بس لا أخوك والله أنا حجي. مطابق ترى. حجي لا والله. يلا الله يسهل امرك. ولا تستاهل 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 تستاهل. جنابي منور. جنابي الملك. تستاهل حجي، كمل. نعم. سقوط ثانوية ترتيبات الطب ابو خليل، الطب. اقول لك من امه. الطب باكر راح قوي. البس بدله، اوقف لي. تفضل، جيب البدلة. ابو خليل كل شهر يروح دبي يلم الحكي ويرجع. ايه اي حجي، يسكر ال target مالته. اي يلا روح. كل الك. شهر يروح دبي، يعرف لها عمي، يعرف لها، يعرف شلون يشتغل. الك، اي هذا المشي باكر يجي. حلو حلو. هلا هلا هلا، تفضل استاذ، هذا المعهد. يعرف شلون يشتغل حجي. مالتي يمكن. يعرف شلون يشتغل فلوس. بطل بي. فلوس. البطل، ايه. يمكن قاعد بصفي. ابو خليل بشرفك، خاف اجي دبي، خلي لي المفتاح يا عمار. سم. حجي حاجزين بفندق. على العالم، على العالم يا ناس. واحد على واحد. طيارة business. الله. طيارة business class. يستاهل يستاهل يستاهل. والله العظيم. جتنا انا دعوه على ال event، بس والله ما عندي وقت، عندي شغل. جتني دعوه على الخاص. ايه. مشكلة بعيد، مشكلة بعيد انت يا ابو شاهين. بعيد، عندي امور وارتباطات هنا، انا عرفت شو. يلا، الخير بما اختاره الله. الحمد غيرها- لله. غيرها. الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال. تلعب يعني جولة؟ اقول لك ابو شاهين، ابو شاهين. تلعب جولة قوية؟ شنو؟ بس اسمعني، اريد اسالك سؤال، جاوبني بصراحة. جاوب. يعني هل انا كفو انه اكون بهالمكان امثل يعني الجالية العراقيه. الجالية العراقية بال event؟ نعم. شنو والله الجالية؟ ما عليك زود. UN. طبعاً. فاتحين UN احنا. انت تمثل العراق. المعرف لا يعرف، ما مثلت. عليك زود، انت معدل، انت معدل، ما عليك زود. يعني لو اغلس لا، ما أعرف. مثل مثل مثل، طب الجو، طب الجو، بس اختار لك دور حلو بال event، دور حلو اختار، لا تختار دور يعني من ضمن المذكر مسبقا. يلوق بالعراق مثل مال هيبات. ايه، يعني لم الحكي وحطه بقونيه جنفاس. اي. يعني الم الحكي. لمه قويه، لمه قويه. يلا. طب طبه، طب طبه قويه، طب طبه قويه. نجيب وانا محمود اذا المكسيكي. اجيت هناك راح امثل العراق، ما فيها شيء، فيها شيء ابو خلف؟ لا كفو. طبعا. كفو كفو منكم من شاربك. الله يحفظك، اذا لبست بدلتي واخذت دور حلو، اخذت دور حلو هناك، بشرط اذا ما الدور يلوك ما اسوي، اطلع من صراحه. لا، هو مو فيلم ابو شاهين. اعرف اعرف الادوار، افتهم عليك، افتهم عليك، افتهمت؟ إيه. افتهمت مو؟ احنا لا، احنا يعني وين المكسيكي؟ ما جاي تستلم يعني سابع، ما جاي تستلم. انا جاي يقولوا لي مثلا تطلع على ال stage تتكلم، راح اقول حكاية واحده: يعيش العراق ويعيش الشعب العراقي العظيم. ويعيش الحلم العراقي. ودام ظلك يا عراق، نعم. وشنو ابو خليل بدون تعلوم، ابو خليل بدون تعلوم، وادي الحبيب في الوقت بدون تعلوم، الكلمة من تحكيها لا تحكي على السريع، احكي وخذ مجال، خلي يفكرون ايش راح تطلع من كلمه، يعني بعدين هو تطلع الثاني. يعني اريد الكاريزما مالتك والثقة بنفسك تطلع على المكان، تغطي المكان كله ترعبك. احسنت احسنت ابو شاهين. لا تحكي بس عين فاخ على السريع وتنزل، ممنوع ممنوع. يلا روح والان. نسوي تجربه، تفضل، لحظة لحظه. من العراق. لحظه. ايه. لحظه. انا لله. لحظة ابو خليل، يلا. يقول لك لحظه، يقول لك لحظة. الجول الرابع حجي، الجول الرابع. جيبه جيبه جيبه. من هو؟ ليش ما جبته؟ يلا طب. احنا زينة. فوقه فوقه. مبروك. سوي له المايك. انت شلون جبت لك اياها بسرعة؟ السلام عليكم. ما ابو شاهين بس. حبيبي، شلون اخبارك؟ ابو خليل، شو ابو شاهين، ابو خليل. شلونكم؟ لا والله ابو خليل جاي يمثل العراق بال event بدبي. الله اكبر. نسوي له بروبا بروبا. هلا هلا هلا. يلا ابو خليل، واحد اثنين ثلاثة طب. اوقف، لحظة لحظة، واحد اثنين ثلاثة طب. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذه الأمسية الجميلة في قلب العالم في دبي، أوجه هذه الكلمة والشكر للموجودين والحضور أجمعين. غلط غلط، لا ترتبك، مو قلت لك لا ترتبك؟ سامي الحب. وأقول واقول لهم تيريرين تيرين تيرين. يعيش العراق ويعيش الشعب العراقي ويعيش الحلم العراقي. حلو. الشعب العراقي العظيم لازم يقول. يلا عافية، تستاهل تستاهل. زينة هاي، زينة ابو خليل، زينه. حلوة هاي. كلش هاي زينة. الهوسه كلها ب 15. حلو العراق. حلوين العراقيين، حلوين حلوين. صدق حلوين العراقيين. هسه اريد عند العراقيين مستوى اذا ما تصير زحمه. احسنت. حجي، احسنت. راح اقول لك حكايه. ايه. خليه ترشي باذنك. خليها تركيه باذنك اليمنى. ايه. حلو. حلو، ايش معنى باليمنى؟ انا وجوليان وانت وابو شاهين وعلى صدام. تتبرى منك ابو شاهين. لا ما شاف اتبرى. العلم ورفعت الكه. شا صار لك ساعة؟ ما اتبرى. ها. مو تبري هذا. ها. مع الاسف عليك ولكن أبو خليل. شرف أنا ما المنافسة. أريدك. خيطها أنا أبو هم ما خليل، أريدك. خيطها. شرف المنافسة. خيطها أبو شرف خليل. المنافسة يكفي. انا هم ما اريد اقول لك سعد. ما جوليان تيمي راح تظل. انا وجوليان. من انت ولا كنت تتبرى مني، انا هم ما اريدك. الله الله. ابو شاهين، انا وجوليان. يلا براحتك براحتك. بسرعة اتفقوا عشان الغمزه. براحتك حجي. عمي انا جوليان فريقي يا ابو خليل. وشو راح يقدر يلعب وياك؟ ما حد راح يقدر يلعب وياك ابو خليل، احنا فريق. تفلش الميز، تفلش مو؟ الميز. يلا ابو يلا. شاهين عليهم. يلا. يلا نحن لها. جولة واحدة كل شيء مسموح فيه. يا ولد. يلا يلا واحد قولوا بسم اثنين الله، يلا. ثلاثة طب. بسم الله، let's go guys. ها جوليان. سلام شيخ، ها حبيبي. You. I'm يا good, how ربع، are you? ايد واحدة تكبيس، لان تكبيس هم يرحم، تكبيس هم يرحم، كل الموجودين يكبسون على وجهك. Good. يا ولد شيروا. Nice English, good. شيروا تكبيس، Everyone شيروا here. تكبيس يا شباب. Nice brother. Yes. Yes, good. يا ربع، تكبيس تكبيس. جوليان، تكبيس، how are you? تكبيس، تكبيس اقوى، مو هذا تكبيس. تكبيسنا. How are you? مكبسين حبايبي ثلاث مرات هنا، نقول يا الله سلم، شغلنا اغنية مال تكبيس. اخوان، هذا المربع ضروري واحد هاي. نسوي 1 2 3 تكبيسنا 30. فاتي. Please please please. إيه، مو التكبيس not bad, yes, not bad iPad ابو شيروا ابو تكبيس. شاهين iPad. شيروا تكبيس، شيروا تكبيس. يلا. اسرع يا ولد، تكبيس تكبيس تكبيس. تكبيس يا ولد، تكبيس نار اريد. Yeah, I'm pregnant. تكبيس نار يا شباب. يا ربع، راح ال double الاغنياء، double الاثرياء راح. عمار وزرار. تكبيس شباب، تكبيس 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 تكبيس. يلا تكبيس يا ولد. وين وين اللي قال جيش المهدي وين؟ جيبوه شباب. تميد وتشوفوا. اسرع يا ولد. جيبوه. اللي دق بروس. اسرع يا ولد. بلال يأذن على الصايم. اسرع يا ولد، هديه من 400. تكبيس يا شباب، تكبيس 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 تكبيس. دلع يا شباب. احلى سامي. شباب ورود، قلب قلب، افتح الموبايل، لا يدخل البيت يدخل. وراح يطلع. منطقة النمسا وعدهم سوالف اللي سولف. تصريف تحكي. راجع لكم حتى لو من بعد حين، وين وين القاتل. double يا ربع، double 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 double. راجع لكم حتى لو من بعد تعال double. وين وين القال جيش المهدي. double يا عراق. تفضل يا شباب. double يا ربع. عندك قفاز ابو خليل؟ لا منورة. ما عندك قفاز؟ صدري وبيني اللي يا كره حبيبتي. عراق لهالسبب. شباب، لا نخسر من اول جولة، شرفكم شغلة. وينك؟ خلصوا العيال، ترى من الصبح ما حد جاي، من الصبح كلها نايمة، يقول لك ماكو نايمين. ليش ما طلع؟ شايف قلبي لو عندي ابو شي بعدين نطير من وراه. كفو سامي حبيبي، كفو يا شباب. double بعض. كفو يا شباب. وتكبيس مبعور. تكبيس يا شباب، share تكبيس، share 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 share. عافية ابو خليل. ابو شاهين. نعم. راح اخابر الحجي. ها راح تورطنا، راح اخابر الحجي وراح اخابر الحجي، واخر شيء كل شيء ماك، راح تخلص الجولة. راح اخابر الحجي والم العيالي. والله يلا يلا تخابر الحجي، ما تقول ليش وقت تخابر الحجي، مو من 2015 تريد تخابر الحجي. حجي موجود، حجي حجي. انا الحجي موجود بال live، بس قفاز واحد وخلاص. كم بس. مليون عندك بالمحفظه؟ 6. هسه يرد عليه. ايش قال لك؟ 7؟ الحجي نايم. لا والله. والله راح اودي العياله يقعدون. لعد خلصت الجولة، خلصت. لا، عندنا جولتين، شنو؟ والله خلصت. وانا طب ابن الحلال اللي ببالي، ها؟ يطبونه. ليش؟ تسدوا الباب ويطلعوا برا بعد غير 5 اعبر دقائق. على الامهات. بعد 5 دقائق والله. باقي 6 دقائق يجي الخامس. يلا. فهد منور. فهد نوري. الك فهد، الك. الك. فهد نوري. الك فهد. فهد نوري. جود وين؟ بالله. ابو جود. اجى فهد إلك. نوري يا ولد. الك. عقيل. الك. حبيبي، فدوى لقلبك والله. الك ابو تمام. فاطمه، الك. الحمد لله. تكبيس يا ولد، تكبيس تكبيس، عوف. اقول لك شو؟ التعليق. ذولا يرقصون، شو ترقصون على رثاث؟ شباب شباب، غير شباب متونسين. من حقهم. اي شباب من حقهم يرقصون يصفقون. في منزل انثى السنجاب، راح اخابر الحجي والله واسويها. يلا. واسويها. كفو يا ملاك. شباب، كفو المكبسين، مشيرين، داعمين، حبايب قلبه، على راسي، الله يحفظكم. بسين مخفي قلبي والله، شكرا. ابو شاهين 4-1. فيكتور. برشلونة. المثقف، ايه عشان بارك تعطينا يا حسن مجال بس. قفاز. يجي الحجي. فيكتور. يجي الحجي لله. فيكتور فيكتور، كلابس. اعطينا مجال بارك برا خصتك. لا، انا وإذا اروح أجى بعد ابو الحجي شاهين. ابو ما خليل. تشوف. لا، متفقين جولتين. والله اروح بالقران. ما يصير. أروح. لعد ما ينحسب فوز هذا، ماكو هيك لعب. لك. لا، هاي المصممين راح ياخذوها، يقولون سحلوا اصعب اثنين بالبرنامج، ابو خليل وابو حتى لو يفوز بارق بالبرنامج لا عمي، احنا فزنا بشوفتكم، فزنا بشوفتكم والله العظيم. والله. صراحه. فزنا بشوفتكم احنا، ابو شاهين، ابو خليل لازم والله. تخجلون هسه. حبيبي. والله. الله يحفظك، تطبون الجولة الثانية على جيه الحج لو لا؟ والله لازم اروح والله. يلا. شوي وارجع لك ابو خليل الذهب، سفره بالضبط. سعيدة. يلا. حبيبي. حبايبي، اشوفكم على خير، الله يحفظكم ويعطيكم حبيبي. يلا الصحة خذ والعافية. راحتك. الله بالتوفيق. مع السلامة حبايبي، مع يلا حبايب. حبيبي، الله ياكم. خايفين ابو شاهين، خايفين. شباب. خايفين. شباب وصغار ومرتبين. خايفين ورب الكعبه. شباب وطيبين طيبين، ابو خليل، لا تضغط عليهم. والله خايفين ورب الكعبه، خايفين. والله ما حد دمرني غيرك، اقسم بالله ما حد دمرني غيرك، بس قلت راح يجي الحج ضربه دعم، قلت لو خالها هذا. نايم أعرفك. الحجي والله، شو بالله. عرفك شو تريد. ما حد. الحجي بستورياته لابس بريال مدريد، واليوم الريال ما يلعب. يعرفك غيري. متاخر الحجي. سامي، فدوى قلبك يا سامي. ابو شاهين، شنو رايك بشقه هنا اطق لك؟ عندي وحده. ها؟ عندي. ابو شاهين. ابو شاهين باكر راح يروح دزيت عطر الفاروق بيد ابو خليل، تزعل حلو. الفاتوره. تم تم، وقد سعره على مود ياخذ فاروق. الك. ليه يقول لك ما جابوا لي؟ لا، تم، يستاهل. 55 دولار. 50. 50. يستاهل. 55. 55. Und? Hat alles geklappt? ابو خليل، كله بسببك والله، كله بسببك. راح اخابر الحجي. بسببك راحوا الشباب. يا حجي اللي تخابر، تقول لي يا حجي. شردوا شردوا. برشا برشا، finish go. اي، مو انا الحجي بس اخابره انتهى، راح ابو خليل. الحجي. Please. Now school is closed. اي okay، هاي افتهمناها، قلت ترى نفتهم انجليزي، قلت. It's past 2 o'clock. So طيب يا اخي، انا حاجي شيري. okay close, okay. يطردنا. No, I visit. I noticed him stay in yeah. If you close the door, you cannot go out. You need to سد الباب، قلت لك انا اسمع. لا، يريد يسد الباب، يقول لك يريد يسد الباب. طب يا عمي، طب تقوم. وين ندخل؟ قلت. ابو خليل يقول لك نزلنا راح نطفي الابو كلبت. Where's the smoke? The smoking area, you can go to ground floor. اي، قلت له اذا seat. You have a sit table and anything, anything? It's not sit and table. There is a place you can sit, but there's no table. انه بالشارع. بالشارع، اي بس بالشارع، اي قوم قوم، طب ايش تصير؟ قوم عمرنا، يلا قوم. تركي تركي. علينا الكهرباء. اذا civilization work لا bro. يلا. Yeah. طردوني. تركي. شلون تسمح لهم يطردون الحجي؟ طردوني، يلا يلا اروح، طردوني. هذا الزرق اسمه شاهين ابو طيارة. حجي. بس من العظام. العراق صار لك ساعة، راح مثل العراق، انت بالقهوة ما حد يسمع. طردوني طردوني كلام والله. مثل عمي. مثل العراق، صورة ابو شرجي ما عنده. ما صورة ابو شرجي جلسات حري ما عنده، الله وكيلك. يلا. شي شي. شي شي. باقي البلاكيت الاسفه. انحسد، قاعد يكتبون بالتعليقات ابو خليل انحسد. ينحسد ينحسد. اقسم بالله. ضربوا لي هسه خفيف. راح تطلعون، ايش عنده؟ صار له ساعة يفتر وراكم انتم مو طالعين. لا، ذاك شنو قاعد ويا مرتي؟ هذا كله تدري من ورا شنو؟ جاني؟ هذا كله من ورا لويس فيتو. ايه، لو فيتون. ايه، كله بسبب لويس. لو فيتون فيتون. لويس فيتو صاحبي. افري لو فيتون. Everybody, everybody. يلا، good night, good night. Everybody. الف الف رحمه على اسمه ركعتين. يلا، ما يقدر، لازم يدخل، ما يقدر ما يقدر، ايه. لطش، شايف من يلطش؟ نطش اي شوي. عليك. عمر 50. عليك. اسمع، اذا ما دخل الجيجا ما اطلع والله. اطلع، لا تطلع، تطلع تطلع وتدفع 50. جوا ما ممنوع، بالغرفة ممنوع. انت طردوه. شوف، حتى عادتها مرتين، حتى البث نزل، شوف. نزل البث، انقلب مكالمة ويس. يلا طب جولة، طب. افتح جوله، افتح جوله. تركي. افتح جوله، خلنا نصلخه. تعال. افتح جوله. تركي. تعال. تركي تركي فهمي. شباب، الجولة في شاركم توخرها من الضوء، مو ذبحتم العالم. يلا. مو سويتنا رعب. يلا تفضل. شباب، تكبيس اسرع شيء. اقول لك اول حكم، عندك bicycle؟ عندي موجود. Okay, just this one. يلا. موجود. لويس فيتو، ما يصير ما يصير، راح ينحضر البث لان ينحضر لا البث. تقعد تقيم عليها. هو انت هو كل وراي. دير بالك لا ينحضر البث. لو ايش هذا ابو خليل؟ يلا نفذ حكمك نسبح. الله، هذا العطر شباب عمار. شباب، هذا العطر مال عمار كيو. الكردستان الكردستان. والله والنعم والنعم من عمار كيو. ما دزيت لي العنوان. دزيت لك اياه. وين دزيت لي؟ على الواتساب؟ ما دزيت على على الويس. الواتساب. على الويس ما دزيتك، لا احتمال نسيت. ما دزيت والله. محتمل نسيت، محتمل نسيت. طبعا طيارين مال الناس، الناس يتذكر وشاهين الدورة مال الناس، مال الناس الدوره. عمار عمار، اريد من عندك تسولف للقصة مال ولف الحماوه بشرفك. والف حماوه، اي. يلا، let's go, let's go. يلا هسه احكي لك، هسه راح احكي لك اياها. هاي دوره مال روسيا من كان والد الله يرحمه قبل الحرب الايرانيه. لا فوج، هذا شمال رحنا البصره، سمع. والدك العفو العميد مشتاق بالطوارئ، الله يرحمه عميد مشتاق. ايه. الله يرحمه. الف رحمه يرحمه. فوج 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 فوج، الحل ما طلعت من وين؟ يلا. جو السنك، سمعت رنات وش دي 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 دي، وصلت السنك وغلطه، فوج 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 فوج. ولد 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 ولد، 17. 17 يا شباب، بعد بس ليش؟ لايكات يا ولد، لايكات لايكات ولد. اكسبلور. يا ربع ولد. صح، شنو الصوت؟ على المصعد. لايكات اكسبلور. نزل باللوبي. ايه. ما يحجون عليه. نزل باللوبي احسن. الظاهر يخاف من عنده، خليه يحكي عليه براحته. اللي يريد يحكي عليه خليه يجي يحكي عليه قدامي، اللي يحكي قدامي. ما يقدر، من يجيب وجهك؟ من يجرأ يحكي وجهك؟ من يجرأ؟ خل نروح ابوس الحبيب. للولد. عمار هذا عمار. من يجرأ؟ ما حد يقدر. ليش يا ربع ما بين ورد؟ مبروك. عمار، اسال ابو خليل عليه، انت ما شايف من على صابو. اسال ابو خليل اولا. ما انا على لاعب باسل عموري. اولا انا لاعب ما على باسل عموري. واللي يريد يوقف قدامي يراد له 15 دقيقة، يلا يقدر يمتص غضبه حتى ما يوقع من الكيان والعنفوان اللي بوجهه. يتأمل بيك، صح، كاريزما يعني، ابو شاي كاريزما. على روح العميد مشتاق في الطوارئ على هالتربية. الف رحمه يرحمه. هنا. بالبهو. قرب قرب قرب. بدأت البهو. الطاولة. الحب هاي مال زينة هاي. زين. ابو خليل، تدري من هو بال live يسلم عليك؟ يقول سلم لي على ابو خليل، ابو التاكسي حبيبي. يا ملي. مرحال مرحال، شو ما اختلف. نعم والنعم، فلس حجي يقول، وصلوا خطوط الجوية الغانيين، يقولون حجي فلس. قلنا له لا تحب ولك لا تطب ولا. راح اشوفك صوتك وين ابو جاين، اشوفك صوتك وين اطلع. يلا طلع صوتك. أنا وش صوتك؟ الادارة مال البرنامج خلي يصوروها الولد. هيات هيات هيات، صور يا شباب، صور سعيد ابو شاهين، اسرع يطلع ابو شاهين، سعيد يطلع. شباب، شوف صوتي، شوف شوف. انت تطلع. اسرع يطلع ابو شاهين. طلعها الشباب، خلي يصوروها المصممين. صوروا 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 يا شباب. شوف صوت الشباب، هاي ادارة التيك توك بدبي، ادارة التيك توك بدبي. يلا. شوف ليش ليش ليش. هي طلع ماشي، سريع سريع بسرعه. طلع. ابو خليل، خلي يوضحوها، قل لهم بالحاسبه، خلي يوضحوها. Excuse me, close for ابو شاهين picture. عاش عاش الملك، عاش جاك. خلي يصوروها الولد، خلي يصوروها عمار، خليهم، قل له خلي يقدمها، خلي يكبرها بالشاشة بشرفك. Close for picture ابو شاهين please. Close close. Pose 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 pose. مو طير، مو طير، ها ها، شنو ها ها ها؟ طلعها حجي، وقبل شوية طلعت، خلي يكبروها ابو خليل. يلا يصمموها ابو شاهين. ابو شاهين. وين الصورة؟ راحت راحت، من يردون يصمموها راحت. هذيك الصورة مال المصمم مصيبة، صديقنا البصراوي، طالعة بالبرنامج. شلون شيء فايزي؟ قوم ابو شاهين. 7000. والله هي هاي اول جولة، غير هاي الاولى. هاي اول جوله. ابو خليل، اذا ما طلع صورته ما نفذ ما نفذ. نشكر الله، نشكر الله، نشكر الداعين. طلع صورته شكرا أبو داعي. خليل. سموك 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 سموك، ايه. طلع صورته ابو خليل. واحد عراق. حلوة قلبك، يلا طلعها. منور ها. طلعها يا محمد. خلاص، صوت ابو شاهين، اطلع ابو حمد، طلع ورا ابو حمد. لا لا. لو حمد. تعال بالصورة. هسه تطلع، صفر، يلا حجي. لا خفوا شوي شوي، slowly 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 slowly. يقول له العب لي slowly الملك، شكرا. ابو خليل طلع صورتي، ترى ازعل عليك والله، والمصممين يردون يصوروها. يلا مصمم، يلا حيطلع، واحد اثنين، هذا هو هذا هو هذا هو. وقفوا. يا اخي. وقفوا. بسرعة قاعد وقفوا. تروح، بسرعة قاعد تروح. طفت طفت على الورا. هي غير كلها تفتح live، ضاعت صورته، ضاعت كلها، تشت على واسم. كلها تشت، والله كلها تشت. والله كلها تشت. بس هيك واضحة؟ اي، بس طلعها عمار، خلي يطلعوه. Excuse me، ابو شاهين، ابو شاهين picture. يلا. الحجي. الا صورة الحج، الغيمة ثجيلة من طاح الرصاص، صورة الغيمة ثجيلة، وين يا شباب؟ استيرن الدنيا. من هم ذولا؟ ذولا كلهم ما جاي يعرفهم، استيرن الدنيا وين راح؟ تراك تراك اجانب ذولا، شخصيات. هذولا كلهم اللي بالصور. ايش في مايكل جاكسون؟ ما كلهم اللي بالصور اشوفهم مثل الحشرة بعيني، اشوفهم مثل الحشرة شباب، من عدا ابو خليل. شو ذول يكون، شو اليوم ذول كلهم قاموا يطردون بينا. Hello. ها. برد. وين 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 ابو شاهين، شنو قصتك ويا الحصان الطائر الذهبي؟ شفت ابو خليل شلون طردوا؟ طردونا طردونا. ابو خليل، ليش ما طردونا. خليته يطلع صورته مثل قبل شوية بال story؟ ليش؟ اسمع، ورب الكعبة كذاب، كان hello boss. إيه. سلم علينا، بس هو هذا الانجليزي عنده مغلوط. يلا. ابو خليل، مو جاي نحكي وياك، ليش ما شو علاقتك ويا طلع الحصان الطائر؟ عرض مو عرض ها. صورتي وين؟ سريعة سريعه، والله سريعه. يا من المصممين، خلاص اخذوها بالتاكسي، اخذها. لا عاد راح اقول لك شغله للتاريخ، هذول اللي بالشاشة كلهم اشوفهم مثل الحشرة بعينه من عداء صراحه، لا تزعل. ما يصير، لا حجي. من ضمنهم ابو خليل. ايش قلت لك انا؟ لا، من حشى ابو خليل. شلون صحتي؟ حجتي قوي. راح يطهروه هسه، راح يطهروه. منورة منورة دبي والبيت. على راسي. شنو؟ احنا لاعبين مع بعض كتير. اي؟ في قطر صح؟ اه. مشيت هسه بدبي؟ طلبين عصير، هو كتل نفسه على الجقاره، كتل نفسه على الجقاره غيره. شوف شوف بس. شباب، هاي سوالف، شفتوا؟ جبت لي واحد وحده تسلم عليه، تبتلي جمال. ها عجي. جبت لي وحده تسلم عليه ابو خليل. ايه؟ قبل اي، قبل اي. عزم، شو راسا قدم عزيمه. هاي. حاجة. تعال تعال، انت شنو حاط وجهك؟ هاي وجهك، يلا شو اطلع وجهك؟ شو اطلع؟ حتى الجولة راح. شو اطلع وجهك؟ شنو احط وجهك؟ الله، جون ايفنت حرامات راح عليه لو رجال. اي والله حرامات، هو ابو شاهين. يلا هسه على أيوة، الجاي. هذا قوي، نعم. بعد واحد ثاني، على الثاني. هذا قوي هنا. على الثاني راح اجي، ارد اعيش، ارد اعيش حالي حال هاي العالم اللي تعيش، ارد اعيش حالي حال ابو خليل. اقول لك هذا رئيس قفاز يا الربع ويا الملك. بالقى بالقى بالقى. خليل، شو تعزم بالعالم على عصير وعلى عشاء، وانا من جيت يمك تريقني بس جوا بال office بالبوفيه المفتوح، ليش؟ يوم صديقي الشيف، يوم صديقي الشيف. لا بشرفك، وش شبعتني الشيف ستوريات. طردوه للشيف. لا. حظه وبخت، حظه وبخت الحج. شو تعزمني بس بوفيه مفتوح على حساب الفندق، وهاي العالم كله تعال باكر اشربك عشير، شو شرب عشير؟ وين الشرب عشير؟ من وين شربها؟ هسه سمعناك، كل احنا سمعناك من هنا. تقول لي هاي اسمه معروفه. سمعناك سمعناك، لا تفر لا تفر. اسمه من مصر، تقول لي عاوز فسيخ. فسيخ شنو؟ يعني سمك مال المصريين فسيخ. هذا سمك مثل بالمرقد. جايف حجي، جايف جايف، سمك جايف. والله ما ادري، انت ضايقه؟ جايف. انت ضايقه؟ اي ضايقه. يعني انت ماكله؟ اي واكله. الحكم الاول ابو شاهين. ما ليش حكم حجي. شنو فايزين صار خيك جولتين شنو؟ لا حبيبي لا، قلت لك لا ما تطلع صورتي ما نفذ ولا حتى صراحه. اخ ويلي الله، خليكم جوجان. روح اشرب ها؟ راحت الجوله، شنو؟ داخل؟ الحجي شكرا ورب الكعبه ملك. الحكم الاول ابو شاهين. تاهت الجوله، مو نورتي ام خليل. الله يحفظك الله يحفظك، تاج راسك. عندك bicycle؟ ها؟ bicycle عندك؟ bicycle ابو ثلاث تايرات لو تايرين؟ شو عندك؟ bicycle مال شاهين عندك؟ بالبيت والله بالبيت. انت وين؟ انا بالمكتب العلاقات العامه. بال office؟ بال office بالضبط. اقول لك بال office انت؟ بال office بالضبط. هسه هذا شنو مشغل الضوء هيك كشاف مال طياره؟ بال office إيه. ابو شاهين من الاخير، اسمعني، من الاخير راح تنفذ لو لا اطلع لي بالنظيف؟ تلعب جولة قوية اصلخك بيها على قعدتك، لا تضل تفتر على مود اركز بالجولة. لا حجي لا، جولة جولتين فزتك. 3000 ما تقدر تحكم، 3000 مستحيل، 3000 ما نحكم، اقل شيء ينزل لك 15، يلا يلا بذاك الوقت جولة اسمعني يا 15 ما نقدر نحكم. صلي على محمد. اللهم صل على صلي على محمد. اللهم صل على صلي على محمد. ذبها للقمصلة، مو من يم احترت ذبها. لا مو طبيت جوا تصير حارة، برا باردة كلش. الحكم الأول. حكم ما انفذ جولة 15000، سمعت لي لو 15000 ينزل لك. تقعد ورا القنفة. ما نفذ حكم، ما نفذ حكم. الظاهر انت ما جيت تسمع، احكي لك اياها بالانجليزي لان ما قاعد تفهمني بالعربي. اي بالانجليزي. جو ال 15,000 ما انفذ حكم جولتين على مود يصيرن 30 على الاقل بيهم اسد. تفتهم علي؟ بالغرفة عندي، بس انت عندك عظمه هنا؟ انت بشغله، انت بشغله، وما بي شحن حيدفع. انت عايفه ضاوي، انت مو انا ضويته. هاك شوف صار احمر. مو انا ضويته. هو رابطين، احنا رابطين على الانترنت. اقول لك ما يريد ينفذ حكم. ليش ابو شاهين؟ شنو اللي كان الاتفاق؟ جو ال 15 ما ابو زاجل، ابو زاجل، تم. ابو زاجل، سماح سماح. لا مو سماح اصلا، انت ما فايز. شنو 3000؟ شنو 3000؟ شنو 30,000 ما شفتها؟ الادارة مال التيك توك ومعزوم على صميم، هاي شو لك؟ اقول لك ما شفتها 30,000؟ 3000 حجي، 3000. خلاص ابو زاجل، طبيت يمي بعد ما. طب جولة قوية لو لا ابو خليل؟ حتى لا تعبك ولا تعبنا، الطوب. ما تقدر لي. طب. بس دقيقة. والساحه تحكم. السلام عليكم. عليكم السلام. سجاد، شلونك؟ ابو خليل، ابو شاهين، شلون؟ لا حبيبي، حياك الله. شلونكم، اخباركم؟ شو اخبارك؟ الله يحفظك، شلونكم؟ عندك رابع؟ بخير اذا انتم بخير، الحمد لله. رابع، ثواني. رابع قوي، انت جاي تتعامل ويا عمالقة البرنامج. بالضبط. العيال 64. exactly. ايه عندك شحن فوق هذا عادي ولا ما عندك شحن عادي؟ لا ما عندي. هاي يدفع هذا القناة يدفع. السلام عليكم. حياك كثير، وعليكم. هلا حجي اثير. ابو خليل، ابو شاهين، شلونكم؟ الحبيب. يا روحي يا ابو خليل. الحبيب. الروح. حبيبي. ترى سلام. نلعب احكام انا وشاهين، تلعبون؟ يعني احكام احكام لو؟ احكام يعني شنو مثلا؟ هذا بيشحن؟ هذا ما بيه، هذا ربط على هذا. يا هو بالانترنت. هذا الاحمر صح. انا اذا ويا احكام أول ما طلب بينترنت. انزل، ما ألعب. شغل له ضوء. يعني خايفين؟ لا مو خايفين، يعني واحد غير يلعب يكون عنده طفي، مستوى، عنده انا ما ضوء. عنده مستوى، ليه تكذب عليك؟ تمام. يلا. تمام، راح اسامحكم هاي المره، مرة ثانية ما اسامح. ان شاء الله يصير عندكم مستوى ان شاء الله، اتمنى يعني اتمنى الله يوفقكم. فدوى لعمرك حبيبي ابو خليل. يا بعد روح حبيبي. عمره عمره انت، يلا اخذ راحتكم، انا اسف على الازعاج. حبيبي، خذ راحتك. حبيبي حبيبي. ابو شاهين، ابو خليل. على العراق. الله عليك الشباب. حبيبي سجاد.